أعزائي طلبة المرحلة الثالثة، أهلا وسهلا. تذكرون بالمحاضرة السابقة أخذنا مجموعة تعاريف مجموعة الداتا ونوعية هاي الداتا وتصنيف الداتا اللي موجودة. الغرض من محاضرة اليوم الهدف من عندها هو كيف نميز بين أنواع الداتا الموجودة، سواء كانت داتا نسميها داتا وصفية أو داتا استنتاجية، يعني qualitative أو quantitative data اللي موجودة. نميز بيناتهم، شلون ندخل التبويب لغرض الإحصاء. مهم جدا نفهمها بصورة يعني لأن موضوعنا بالمحاضرة الجاية راح يبدي نحكي على النول هايبوثيسيس ونسولف على كيفية اختبار الفرضيات مالتنا. اليوم محاضرتنا راح نحكي ضمن المحاضرة السابقة نسولف على types of data. We have two kind of data. We have a quantitative data, are measurements that are recorded on natural occurring numerical scale, and the qualitative data are measurements that cannot be measured on a natural numerical scale. They can only be classified into one of a group of categories. يعني اكو عندنا نوع من البيانات الكمية هي قياسات يتم تسجيلها على مقياس رقمي يحدث بشكل طبيعي. البيانات النوعية هي قياسات لا يمكن قياسها على مقياس رقمي طبيعي، أي لا يمكن تصنيفها إلا في إحدى فئات. The quantitative data measured on numeric scale. As we said in last slide, the quantitative data is measured on numeric scale, like number of defective items on a lot, like salaries of oil companies, like age of employees at a company. يعني هي ممكن أن توضع بشكل أرقام مثل تمات ممكن حسابها، مثل الرواتب الموجودة بشركات النفط، مثل الأعمار اللي موجودة. So we have quantitative data، يعني ممكن أن تحسب بالأرقام. So quantitative data measured on numerical scale, like number of defective items on a lot, salaries of oil companies, age of employees at a company. Also, we have qualitative data, which classified into categories, like a college major of each student in class، يعني تخصص كل طالب بالكلاس اللي موجود ويانا، like gender of each employee at a company، جنس male or female، like a method of payment like cash, check, credit, like different kinds of credit cards، يعني طريقة دفع المرتبات. Also have a question how we collected the data or how we can obtaining these data. To obtaining the data, we can collect the data from published sources, designed experiment, survey, and observation study. For published sources like a book, journal, newspaper, website, designed experiment like a researcher exert strict control over units, survey, a group of people are surveyed and their responses are recorded. Also, we have observation study, units are observed in natural setting and variable of interest are recorded. يعني اكو عندي كيف اجمع الداتا او كيف احصل على هاي الداتا، اما من مصادر منشوره مثل المجلات العلميه، الكتب، الجرايد، الويب سايتس الى اخره، ممكن احصل على الداتا. يعني على سبيل الفرض انا ادور على الداتا على فرض درجات الحراره قبل 10 سنوات لي ورا، شلون ما اجيبها هاي؟ اما اروح للانواع الجويه اجيب داتا جاهزه، او لا ممكن ان ادخل اونلاين وادخل على الويب سايت، اكو عندنا موقع مناخ واقدر اطلع الداتا مال 10 سنوات اللي قدام مثل النجف وكربلاء وبغداد، واسوي كومباراتيف دراسه مقارنه بيناتهم، او ارجع للجورنالز المجلات العلميه يعني ساينتفك جورنالز وارجع اشوف بها. مثلا انا ادور على
تراكيز الاكسجين في مياه شط الكوفه، مثلا قاسها فلان بالبحث الفلاني لقاها بسنه هالقد، لقاها هالقد، قاسها فلان بسنه هالقد لقاها هالقد، كان اجمع كل هاي المصادر الاكسجين، قياس الاكسجين بالماء، واقول فلان وفلان وفلان، فهذا يكون عندي مصدر منشور لجمع الداتا. or we have designed experiment، يعني اكو عندي لها انا اسوي تجربه اصممها، يعني على سبيل الفرض اجيب مجموعه احواض واخلي بهاي الاحواض واحد من الاسماك، واخلي تراكيز مختلفه من معدن مثلا نقول الرصاص، واشوف ايش قد كميه الرصاص اللي راح تترسب بانسجه الاسماك هاي اللي حاطها، وهاي الرصاص راح يتركز باي جزء من السمكه، مثلا بالليفر، بالكدني، بالجلد، بالاديبوس تشيو، بالنسيج الدهني، بالمصل، بالعضلات، بالغلاصم، بالجلز الى اخره. وين ممكن يتركز؟ هاي يصح لها اقدر احصل تينينج داتا من خلال تجربه، يعني الارقام اللي حصلتها من خلال تجربه. اذا عندنا من خلال published سورسز، يعني من خلال كتب او مصادر موجوده اوريدي، من خلال اسوي ديزاين، اصمم تجربه واحصل عندها نتائج، او maybe we can make a survey، يعني استطلاع، ومن خلال الاستطلاع اجمع مجموعه بيانات من الناس، يعني اعطي مجموعه questions واحصل على اجابات من عندها من الناس اللي موجودين، واقدر احصل على المعلومات بالتالي من خلال السيرفي، يعني يسوي له كويشنير، او اقدر احصل على الداتا من خلال اوبزرف ستدي، اللي هو من خلال بعض الملاحظات اللي موجوده بالطبيعه، اقدر احصل داتا من خلال مشاهداتي. يعني شروق الشمس عند الساعه 10 اليوم يكون، ويا شروق الشمس بالعشرة، مع مرور الوقت راح اشوف عندي الظل شلون يتحرك، كم سنتيمتر يتحرك. هذا مشاهده موجوده بالطبيعه، لا انا مسويها تجربه، ولا سويت سيرفي سالت احد، ولا لقيتها بالبوبلشد ريسورسز. انا جيت بنفسي شفت الشمس طلعت وحسبت الشادو مالتها مع مرور الاوقات، ساعه بالعشره كان هالقد سنتيم، ساعه بكذا هالقد مع الوقت. كان عندي اقدر اسوي اوبزرفيشن، عندي شجره تفاح على سبيل الفرض موجوده، اقدر اشوف ايش قد عدد القمم الناميه اللي موجوده بها وهي بمكانها بالحقل في الفيلد بالطبيعه، واجي القمم الناميه مع مرور الايام ايش قد راح تزيد مع مرور الوقت. هذا اقدر اسوي تجربه انه من خلال المشاهدات ملاتي. Samples except characteristics typical of those seeds by the population of interest، يعني المفروض تكون العينه اللي ناخذها ممثله تمثيل نموذجي اللي موجودين اللي هم محل الاهتمام. لذلك we take the samples randomly. so نضمن حتى نضمن انه جريت بصوره مضبوطه، لانه random samples هو typical sampling of experiment. So random sample of n experimental units, a sample selected from the population in such a way that every different samples of size n has an equal chance of selection. يعني عينة عشوائية من الوحدات التجريبية هي عينة يتم اختيارها من السكان بطريقة تجعل لكل عينة between two brackets n فرصة متساوية. Why we take the samples randomly? Because we need every sample of size n has an equal chance of selection. That is very important. هذا شيء جدا مهم، انه وحده من الامور المهمه اللي لازم نشتغل عليها، انه our samples should be randomly. ليش؟ to every sample of size n has an equal chance of selection. What is the role of statistics in managerial decision making؟ شو دور الناس يشتغلون بالاحصاء بعملية الإدارة واتخاذ القرار؟ Statistical thinking involve applying rational through and the science of statistics to critically assess data and inferences. يعني شلون يتعامل أو يرتب الداتا مالته، وشلون راح يسوي expected أو يتوقع أو يخمن أو ممكن أن يستدل inferences from his data. Fundamental to the process is that variation exists in populations and processes data. تضمن التفكير الإحصائي
تطبيق لغة العقل وعلم الإحصاء لتقييم البيانات والاستدلالات بشكل بناء. وأساس عملية التفكير هو أن الاختلاف الموجود في السكان وفي البيانات يجب أن يؤخذ بنظر الاعتبار. So, a random sample of experimental units is a sample selected from the population in such a way that every different sample of size n has an equal chance of selection. Sample selected from the population in such a way that every different sample of size n has an equal chance of selection. So we have random and we have maybe non-random sample errors. What is the difference between randomly and non-randomly? Randomly samples, the samples of size n has an equal chance of selection, while non-random have non-same chance of selection. So هنا الغير نسميها عشوائية، اكو بيها يصير نوع من التحيز، راح يصير بيها نوع من نسميه bias selection، اكو عندي نوع من التحيز يصير. يعني انا من اذا اخذ العينه غير عشوائيه ما راح اتحيز الى جهه ضد جهه، يعني ما راح اخفي حقيقه، وبالتالي هذا خطا من الاخطاء المهمه اللي يجب ان تؤخذ بنظر الاعتبار اثناء عمليه الاحصاء. We have non-random samples errors selection. الأخطاء اللي موجودة بالnon random samples هي selection bias اللي هي تكون اكو عندنا نسميه تحيز بالاختيار. Selection bias results when a subset of experimental units in the population is excluded so that these units have no chance of being selected for the sample. يقول أنا عندي مجموعة بيانات تتراوح بين نقول من 1 ل10، عندي تكررت عندي رقم 1 4 مرات، 2 تكرر عندي مثلا مرتين، ورقم 10 تكرر 20 مرة. أنا من أجي أقول أهمل أبو 20 مرة رقم 10 وأقول عندي آخذ بس هذه واشتغل عليها اللي هي 1 و2 و3 على سبيل الفرض وأهمل 10. سويت هنا أنا سويت non random samples، يعني ما أخذت العينة العشوائية اللي هي مطلوبة، وبالتالي أنا ظلمت رقم 10 لأنه ما أخذ عنده ولا عينة وما مثلته بالعينة اللي مأخوذة. هكذا أنا راح أسوي إنه يكون عندي العينة مالتي non random، وبالتالي أنا سويت تحيز أو سويت نسميه ظلمت جانب آخر يصح له selection bias. إذن selection bias results when a subset of the experimental units in the population is excluded so that these units have no chance of being selected for the samples. بعد اكو عندنا اكو عندي non-response bias، يعني تحيز غير الاستجابي. يعني non-response bias results when the researchers conducted a survey or study are unable to obtain data on all experimental units selected for the sample. واكو عندنا error اللي هو refers to inaccuracies in the values of the data recorded in surveys. عملية أخذ العينات أو survey, the error in surveys, the error may be due to ambiguous or leading questions and the effect on the respondent. يعني ممكن أن يكون عندي على سبيل الفرض انه بالسيرفي اما يكون السيرفي او الكويستشنز مالتي مو واضحه بحيث الاجابه تكون عليها مو نظاميه، او قد يكون عندي ما اكو تاثير اللي جاي يسوي ريفيو. يعني على سبيل الفرض انا جاي اسوي ريفيو ويا طلاب مالتي، اقول لهم شنو ايش تعطوني من 10 كاستاذ ادرسكم ماده تحليل بيانات. لربما بعض الطلاب راح يخجلون من عندي يعطوني مثلا 3 من 10، راح يعطوني درجة زينة، يعطوني مثلا نقول 8 من 10 7 من 10 10 من 10. هذا الجانب. اكو جانب لا، اكو جانب يصير بنسميه ظلم بالجانب الاخر،
اكو طلاب لا انا كلش زين وياهم ومعطي ماده حقها وكذا، ما ينطوني حقي، يعني يعطوني 10 من 10 على سبيل الفرض، لا لانه هم يضوجون من عندي، ما يحبون دكتور محمد، يشطوا ينطوا 3 من 10 4 من 10. اكو عندي مشاكل حقيقيه موجوده بالعالم ممكن نختصرها بهذا الشكل. نبدي يقول statistical analysis، يبدي ب question او يبدي بمشكله او يبدي بعمليه analysis of data، تحليل بيانات، حتى يدعم بها صاحب القرار او يسموهم الديسيشن ميكر او الاداريين. فلازم اكون عندي شيء اسمه احصاء. انتم تشوفون الان كلش فاميليار ويا الكورونا وغيرها، ويوميا يشوفون احصائيات موجوده، صعد هالقد، نزل هالقد، نسبه الوفاه هالقد، ما اعرف شنو هالقد. هاي احصائيات يوميه يشتغلوها، اكو ناس قاعدين ويشتغلون عليها. فاحنا الان كل مكان يمر علينا الاحصاء، لكن احنا ربما ما منتبهين انه هذا شغل احصاء، او هذا اكو ناس احصائيين متخصصين قاعدين يشتغلوه. تطبيقات بتليفوناتكم انه ايش قد الناس يكرهوك بالمية، مو اكو يمكن اغلبكم مطبقيها، نسبة الكره، من يشبهك من يصير عمرك كذا، شنو طفلك المستقبلي، شنو كذا. هاي كلها العمليات اللي موجودة ممكن نشتغل عليها. اذا شوية نحكي على هذا الفيجر او هذا المخطط. نشوف احنا عندنا بالستاتستيكال اناليسيس answer to statistical question. اذا statistical analysis تحليل راح يعطيني اجابه على answer to statistical questions، وهذا بدوره راح ينطيني يجاوب لي على الاسئله مالت الاداريين اللي هي answer to managerial questions، answer to statistical questions، واللي هذا بدوره سوالي اجابه answer to managerial questions، اللي بدوره يعطيني 3 حالات. اما يسوي لي solution to problem، مشكله اداريه، managerial solution problem اللي هي اللون الاصفر على ايدكم اليمين، او يخلق لي to new questions، وبالتالي راح يرجع لي السيركل اللي هو managerial questions related to problem، وينزله مره ثانيه يكمل السيركل، او لا يسوي لي reformulation of problem، يعني يخلق لي مشكله جديده ممكن انه بحاجه الى حل، وتروح المانجرال فورميليشن اوف بروبلمز وتنزل للدوره مره ثانيه. هذا بصوره عامه يخلق لنا الفيجر نشوفه هو موجوده، وهذا الشرح اللي عليه. وهذا طبعا مهم جدا، المخطط لازم نشتغل عليه وايضا نفهمه بصوره جيده. الاكسل ويجي من بعده الاس بي اس اس والميني تاب، لربما اكو بعد برامج احصائيه كثيره موجوده السوفت وير اللي ممكن نشتغل عليها، لكن المبدا مالها كله واحد، الشغل مالها كله واحد. احنا المفروض نفهم البرنسبلز اوف statistical analysis، نفهم احنا المبدا او نفهم we should understand the basics of statistical analysis to go and take the data and حتى ناخذ سوفت وير. مو مهمه هي بقدر ما انه انا افهم كيف اجري عمليه الاحصاء. نشوف الناس هواية اشتغلت احصاء، وهواية درست احصاء، وهواية درست احصاء، لكن هي ما تجيد الاحصاء وما تقدر تشتغل احصاء، لانه هو ما فاهم شنو معنات الاحصاء، وكيف التعامل مع الداتا، وكيف تصنيف هاي الداتا، واخذ الطريقة المناسبة لغرض التحليل. اذا السوفت وير هي مهمة، والتيبيكالز مالها هي الاس بي اس اس، الميني تاب، والاكسل. اكو عندنا لازم الستاتستيكال مثل ما قلنا قبل شويه يفهم او يحتاج ان يفهم شغلتين، يفهم الهايبوثيسيز او الاسامبشنز اللي هي الافتراضات، ويفهم الليميتيشنز اللي هي المحددات. The statistical analysis should be understand the assumptions and limitation, and then go to typical software to work with it, like SPSS, Minitab, and Excel. We have 2 types of statistical applications to do statistical analysis. حتى نشتغل statistical analysis تحليل إحصائي or ecological data analysis, we should understand of data or the applications of statistics. So we have 2 kinds of as we said before، مثل ما حكينا سابقا.
نوعين من الداتا. اكو عندي descriptive data اللي هي identified population and sample, identified variables, collect data and describe data. محتاجين الى انه نحدد السكان والعينات، تحديد المتغيرات، جمع البيانات ووصف البيانات. هذه الابلكيشنز اللي احنا نشتغل عليهن. اذا احنا من هنا بدينا التيبيكال سوفت افتهمناها. The typical soft is SPSS, Minitab, Excel, and we need to understand the assumptions and limitation. Then we should understand the type of statistical applications that we should do. So we have descriptive, identified population and sample, collection of experiment units, identified variables, collected data, describe data. And we have another kind of application, it's inferential اللي هي الاستنتاجية. So والinferential هي انه اكو عندنا ذيك يصل بها identify population، هاي بها identify population، هاي بها ذيك identify variables، هاي بها identify variables، ذيك بها collected samples data، ايضا هاي بها collected samples ايضا sample data، هذيك بها نسوي descriptive للداتا مالنا، بينما inferential نسوي بها inferentials about population based on sample، نسوي عملية استدلالية مالتنا او المصداقية العمل مالتنا اللي موجود. كان نحدد المتغيرات، نجمع بيانات العينة، استدلال على السكان على اساس العينة، وقياس موثوقية الاستدلال، نشوف شغلنا مضبوط لو ما مضبوط. دول two applications لازم نفهمهم. اذا we have two applications, descriptive and inferential. Back to types of data. لاحظوا انه قد ركزنا على types of data. We will back to types of data. We said before we have two kinds of data, quantitative and qualitative. Quantitative numerical, which is mean, is an adjective that simply means something that can be measured. For example, we can count the number of sheep on a farm or measure the gallons of milk produced by a cow. So we have a qualitative data. Is it categorical in number or nominal data اللي هي النوعية ذات طبيعة قاطعة أو طبيعة وصفية، اللي هي مثل ايش؟ مثل لون الشعر، مثل اللي حكينا عليهم سابقا. راح اسأل سؤال واجمع لكم الجواب مالته. whether the following data is qualitative or quantitative. يعني qualitative لو quantitative. نجي على النوع الثاني method of payments. method of payments. أحسنتم. هذه هي مجموعة الأمور أو الأشياء اللي مطلع من عندها، اللي هي مهمة جدا أن نفهم يعني or we can specify between the qualitative and the quantitative data in our methods. هذه احنا حكيناها سابقا، هم راح نعيدها مرة ثانية just for نسميها to be sure. بس تمام، فيا ريت انه تركزوا لي عليهن. لهنا تخلص محاضرتنا هذا اليوم، ونستميحكم عذرا وشكرا جزيلا.